Best. Oui, coupez, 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 راني en plein casting، راني sur plateau، يا ربي، coupez, coupez. عرقة، حسرة، حسرة، مصيبتي، يا مصيبة. Oui، كيفاش؟ دير la cam. هذا وقت la cam. يا ربي، لا la cam علاه؟ ماشي وقتها. التكنولوجيا اش دير فينا؟ دير la cam هذه. يلا يا ترى لاطا، يا ترى، يا ترى يا كاينه هاي، راحت connexion. ايوا مصيبة انت، يا مصيبه، مصيبه، ما عرفتش كيفاش ندير معاك. انا كنت كي نشوف téléphone fixe في كاش دار نروح نجري نبدا نقول لهم صوروني معاه، صوروني. خرجت انت قلبت لي حاله تاعي، قلبتها لي. ما في الدار تزوج، خاص صحابي تزوجوا، قلت انا ندير القلب ونتزوج. روحت انا وما باش نخطبوا، لحقت ديك الدار، كي لحقت ديك الدار غادي نعجبهم، حشمان ميت، طبطبت حلال ليا باص، قال لي واه عمو قلت دخلك، هادو صباح كبار. ايا دخلت، قاني مول الدار، قال لي انا ولدي، قلت انا الحاج، قال لي خير ما جابك؟ قلت شوف الحاج، انا نجيب لك من التاليه، انا عند ما وما بيتزوجني وانت عندك طفله، زوجها لي. قال لي غير هكا؟ قلت لا ماشي غير هكا الحاج، ندير لها عرس ونكري لها صاله. قال لي معليش، قال لي المهم نتعرفوا بيك. قلت له الحاج تفضل، كي سماك الله؟ قلت له الازرق. شا تخدم؟ زيرتك شويه؟ لا ماشي زيرتني الحاج، فايده خدام. وين تخدم؟ هاكي تكون كاينه خدمة نخدم. ما تخدم والو؟ لا الحاج، انا ماشي ما نخدم والو، donc نقول لك شنو نخدم. انا انسان فنان humoriste، ندير سكاتش، ندير وماشو، نديرو تعرف نفاجئوا الغاشي، نضحكوا. يا توما تاع الزعقه؟ قلت له هما. ايه واش تخدم؟ عمي تفهم après-shampoing، ها قلت لك فنان. après-shampoing. Sorry الحاج، انا جيت نخطب ولا accident constat ولا relation دخل، انا زوجها لي، سوريها لك. شوف اولدي، انا نقول لك حاجه، الطفلة نعطيها لك ب 130 مليون. شحال الحاج؟ 130. طوموبيل؟ الحاج 130 emporté تجيبوها لنا 130 على 130 الحاج. شوف انا الطفلة عندي كل صباع بصنعه، ها الطفلة كل صباع بصنعه، وتسقسي فيها على خدمة. ها وين الطفلة كل صباع بصنعه وديرني انا مدير العاب تاع الصباع، ها ولا تسقسي فيها الخدمة. 130، 130 على 130 علاه؟ ها وصح الحاج، نديروا حاجة شاكين 130، 130 تقلع على صباحها وتعطيها لي ب 30، ما كاش منها. شوف يا الحاج، التالية سقسيك التالية، الطفلة طفله تشبه لك، تشبه لي شوية، ها ويا الطفلة مع امها، بصح انا تشبه لي. دقيقة نزوميك الحاج، تشبه لك بثلاثة وما نديهاش. تعرفني الحاج؟ دقيقة الحاج، وقيلا في بلا هاي connexion جات. شوف الحاج، 130 هذه اللي قلت عليها انا ب 10000 ناكتيفي 3G ناكتيفي الهضرة. الله يسهل الحاج، ساعدني ديها ودورها مع بونيس، انا نقولها لك هي. يعطيك الصحة. ريح au milieu باش نشوفوك bien. تفضل كمال. خويا الازرق، انا كي شفتك انا شغل فرح parce que انا نعرفك وانت تعرفني وجيت عندنا dans une émission. الحمد لله. انت normalement comédien مشهور و y a rien à dire، انت عندك ال rythme، عندك l'humour، عندك الوجه، عندك الوقفة، عندك كلش. ما كان ما نقول انا je peux pas. يعطيك الصحة و j'espère تكون معنا. في يا خويا، ميرسي خويا، يعطيك الصحة. الازرق، الازرق سعاني، بالك المشاهدين ما يعرفوش وحنا نعرفوك، ولكن نعرفوك بصح نقيموك على حسب العمل تاعك. على بالي بالمشاهدين شافوا عمل رائع، rythme رائع، نص موجود. الحمد لله. شوية même c'est vrai العينين وكاع مو ساعة ساعة شوف في l'espace تاعك، عطية راك تحكي للناس. انا بغيت نتزوج انا تا تا تا، شغل شوية عينيك ما غمضيش شوية. مع stress محمد. Bien sûr, bien sûr, bien sûr، ولكن ضحكتنا، كلتنا بالضحك. الله يفتح عليك. وحنا كممثلين علاش عشنا معك؟ Parce que هذيك تاع اللي يقول لك تاع humoriste يطردك بالضحك، هذيك عجبتني هذيك. ان شاء الله تكون معنا و je suis sûr que تكون معنا بزاف. Merci beaucoup. بارك الله فيك. ان شاء الله. فرحت اللي شفتك. يعطيك الصحة، bravo. Merci. خويا نادير خو، ان شاء الله تكون معنا. ان شاء الله. حبيت نزيد حاجة برك، حبيت نزيد حاجة. على بالك ما حيقول نسيم حدوش باش يقولوا y a rien à dire، ان شاء الله تكون معنا. في القمة. Malheureusement الزرق يسكن في غليزان. هذاك هو. Et malheureusement, كاع les comédiens حنا اللي en dehors d'Alger, on est un peu pénalisés. كل شهر في Alger, on aimerait bien que الجزائر كاع. يكونوا فيه des tournages، des films كاع، باش ولاد الجزائر كاع يبانوا وين راهم. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. لا لا خويا. Plaisir رانا هنا معكم في plateau. Ça fait plaisir، يعطيك الصحه، merci beaucoup. سلمنا على جواد وربي يشافيه ان شاء الله. اللهم امين، راه déjà راه رسل ان شاء الله و l'opération، يعطيك الصحه. الله يحفظك، صحة. Merci l'équipe. الله يحفظك، صحه، ميرسي الزرق. Oui، au plaisir، صحه. صحة. شكرا. الزرق نموت عليه. هايل. Excellent. رايح. Excellent comédien. والله العظيم. Oui. وانا على بالك كنت خايف الا يجيب les sketchs قدم، سكتش جديد ومنا دار effort وخدم. ما تقدرش هذا قاعد كون جيت ما تبغيش، انا كون جيت ما تبغيش تقبله. Bien sûr. رايع رايع. Rien à dire. هذا يعاوننا بزاف. من غير les Algériens يا جماعه، من غير les Algériens l'Algérie، c'est bien. الحمد لله، كانت عندي واحد الثقة في نفسي بفضل الله هذا اني نقدم حاجة اللي هو le jury كما نقولوا لجنة التحكيم يعني نهزها، والحمد لله هزيتها، عطيتها واش. بصح قالوا لي هدرت على العرس. Normalement حنايا هضرت problème تاع التليفون، الناس اللي راهي في التليفون والزواج راه في التليفون، شو حاجة sociale، حاجة اللي راهي تماشى مع هذاك العصر تاعنا اللي problème social اللي رانا فيه. تسمى فيها but. Bien sûr، donc l'humoriste لازم يكون عنده un but، message تاعو يوصله لل public ويكون message positif ليه. ان شاء الله، مرحبا بك. الله يسلمك. Merci beaucoup. شرفنا بك. وشكرا. بارك الله فيك، شكرا، تشرفنا بك، يعطيك الصحة. Fort. Eh oui، حاجة تاع فيها but.